Tout au long des décennies passées, le Maroc et la France sont demeurés des alliés fidèles dans les temps troublés. Et jamais la France n'a manqué au Maroc. جدد الرئيس الفرنسي ماكرون دعم بلاده للسيادة المغربية على الصحراء، قائلاً: حاضر ومستقبل هذه المنطقة لن يكون إلا تحت السيادة المغربية. وأضاف ماكرون في خطاب أمام البرلمان أن الحكم الذاتي في إطار السيادة المغربية هو الذي يجب أن يتم به حل هذه القضية في إطار واقعي مستدام، وهو موقف ستفعله فرنسا وتواكبه في الهيئات الدولية. وأشار الرئيس الفرنسي إلى أن هذا الموقف ليس عدائيا لأحد، بل دعوة إلى كل من يريد التعاون في المنطقة، وبكثير من القوة سيسعى العديد من الفاعلين والمقاولات لمواكبة هذه المنطقة من خلال استثمارات ومبادرات مستدامة لفائدتنا للساكنة المحلية. وأجرى الملك محمد السادس الاثنين بالقصر الملكي بالرباط مباحثات مع رئيس الجمهورية الفرنسية إيمانويل ماكرون، الذي يقوم بزيارة دولة للمغرب من 28 إلى 30 أكتوبر. وتناولت المباحثات بين قائدي البلدين الانتقال نحو مرحلة جديدة للعلاقات القوية بين المغرب وفرنسا في إطار شراكة استثنائية متجددة وخارطة طريق استراتيجية للسنوات المقبلة. وفي هذا السياق يعتزم قائد البلدين من خلال هذه الشراكة المتجددة إعطاء دفعة حاسمة للعلاقات الممتازة متعددة الأبعاد بين المغرب وفرنسا، من أجل الأخذ في الاعتبار طموحات البلدين ومواجهة التطورات والتحديات الدولية.